الله معكم أحبائي. آخر تطورات الحرب بين روسيا وأوكرانيا حتى مساء 8 من يونيو، واصل الجيش الروسي عمليات التقدم مسيطرا على إحدى البلدات في جبهة كوستانتينيفكا، فيما التقدم لا يزال مستمرا في جبهة مدينة كوستانتينيفكا ومدينة ليمن. سنتحدث عن نسبة السيطرة الروسية بالنسبة المئوية على كلتا المدينتين. أما فيما يتعلق بالعمليات في جبهة كوبيانسك شرقا وشمالا، لا تزال مستمرة، حيث تمكن الجيش الروسي من إحراز تقدم. فما الذي حصل وما هي التفاصيل هذه التحركات ولا دلالاتها؟ تابعوا التفاصيل حتى النهاية كي لا تفوتوا أي معلومة. ولنبدأ من تقدم الوحدات الروسية في محيط كوستانتينيفكا. أحبائي، قبل أن أبدأ اسمحوا لي فقط أن أطلب من حضراتكم مشاركة الفيديوهات ليستفيد الأصدقاء لتنتشر القناة مجددا. في محيط كوستانتينيفكا وإلى الجهة الشمالية، الوحدات الروسية فرضت سيطرتها الكاملة على القسم المتبقي من مولوشاركا. الجيش الروسي سيطر على القسم الغربي كما تلاحظون، هذه المنطقة باللون الزهري. عمق التقدم للوحدات الروسية بلغ 430 مترا بامتداد 940 مترا على طول المنطقة. هنا هذا التقدم يعني يمكن قول يخدم الوحدات الروسية باتجاهين. الأول هنا حيث تنتشر القوات الأوكرانية في كامل هذه المنطقة. تقدم الوحدات الروسية في هذه المنطقة يساعد على تشكيل عمليات إضافية باتجاه بوباسني وفيروغليفكا. مع التقاء الوحدات الروسية في هذه المنطقة إن جرى تنفيذ عمليات، ما يضع القوات الأوكرانية الموجودة في كامل هذه المنطقة أمام وضع صعب. لكن فيما يتعلق أيضا باتجاه مدينة كوستانتينيفكا، التقدم الروسي في هذا المكان أيضا يشكل قاعدة عمليات انطلاق نحو الجهة الموجودة في أقصى الشمال، دون أن ننسى أن العمليات الروسية مستمرة في المنطقة هنا. يعني اليوم لدينا مواجهات كبيرة بين الروس والأوكران على كامل الجبهة الشرقية، وأيضا من الجهة الشرقية باتجاه الشمال الوحدات الروسية تحاول الاختراق وتوسيع سيطرتها. نصل إلى المدينة نفسها أكثر نحو الوسط. هناك جمود منذ مدة طويلة في خريطة السيطرة، لكن الجمود في خريطة السيطرة لا يعني دوما أنه ليس هناك اشتباكات. فالمعركة كانت كبيرة جدا باتجاه الوسط، عقدة الطرق الموجودة هنا. هذه المنطقة في الوسط جرى السيطرة عليها من قبل الجيش الروسي. عمق التقدم بلغ 670 مترا بعرض 900 متر. على طول المنطقة هنا الوحدات الروسية تضغط بقوة، وإن كنتم تلاحظون هي تتحرك على الطرف الآخر للنهر. هذا النهر الذي طالما تحدثنا عنه هنا، يعني القوات الروسية تتحرك على الجانب الشرقي، وبالتالي العمليات مستمرة بالتوازي مع محاولات إغلاق المنطقة هنا بالنسبة للقوات الروسية للضغط على الوحدات الأوكرانية الموجودة في هذا الاتجاه. اليوم العمليات مستمرة وكبيرة جدا. أيضا الضغط الروسي مستمر على طول المنطقة هنا. المحاولات من قبل الجيش الأوكراني لاحتواء الوضع يعني لا تنجح حتى اللحظة بالشكل الذي يريدونه. أما على صعيد نسبة السيطرة الروسية على مدينة كوستانتينيفكا، فما ساعات المساء بلغت 46.15%، فيما كانت يعني هذه النسبة صباحا 45.51%، أي هناك تقدم ب 0.6%. على صعيد العمليات في المنطقة المحيطة، لا تزال المواجهات مستمرة في جبهة دوفابالكا. وعلى صعيد العمليات أيضا في المنطقة المحيطة سواء بالنسبة لشيزيفيار وجبهة كراماتوسكونا، أيضا لا تزال العمليات مستمرة، لكن دون أي نتائج يعني ممكن قول كانت قد حصلت. على صعيد العمليات في جبهة ليمن، الجيش الروسي يواصل توسيع سيطرته في شوارع ليمن، شارعا تلو الآخر إن أمكن القول، منطقة تلو الأخرى. التحرك الروسي اليوم كما تشاهدون كان على كامل هذه المنطقة باللون الزهري. تقدمت الوحدات الروسية وفرضت سيطرتها. عمق التقدم بلغ 230 مترا على امتداد 840 مترا. القوات الروسية كما تلاحظون تضغط بشكل كبير وتدفع إلى إنشاء مزيد من المناطق الرمادية في هذه المنطقة. الأوكران يحاولون الاحتفاظ بانتشار لهم في هذه المناطق، يعني في محاولة للالتفاف على أي قوات روسية تحاول التقدم. يعني كل ما حاولت قوات روسية التوغل أكثر، يحاول الأوكران الالتفاف عليها ضمن هذه المساحة لخلق نوع من التوتر أيضا المقابل للتوتر الروسي، وكل ذلك يهدف إلى إنشاء حالة إرباك، وكي لا يكون هناك أي أمان بالنسبة للوحدات
الروسية المتقدمة. أما على صعيد الجبهة الشرقية لا تزال هذه المنطقة تشهد عدة نقاط اشتباك بين الروس والأوكران في هذه المنطقة وهنا وهنا، وأيضا على طول هذا الاتجاه المحاولات الأوكرانية لا تزال مستمرة للعمل في داخل المدينة في هذه المنطقة. إضافة إلى ذلك لمن قد يسأل عن مساحة السيطرة الروسية على مدينة ليمن، فهي تبلغ 17.71%، كانت صباحا 16.5%، كما تشاهدون يعني أي بتقدم 1.2% تقريبا. أما فيما يتعلق بالعمليات بجبهة كوبيانسك لا تزال الوحدات الروسية تتقدم شمالا وشرقا. دعونا نبدأ بشمالا، حيث كان لافتا القوات الأوكرانية قبل أيام تقدمت وسيطرت على كوتكيفكا بشكل كامل. اليوم تعود القوات الروسية لتضغط بشكل كبير وتحاول التقدم باتجاه على طول هذا الطريق الموجود هنا. القوات الروسية سيطرت على هذه المساحة باللون الزهري كما تشاهدون أمامكم. عمق التقدم للوحدات الروسية بلغ 570 مترا بامتداد 1.3 كيلومتر. على طول المنطقة هنا تواصل القوات الروسية التحرك والضغط بشكل كبير، سواء من دوفنكي أو من هذه المنطقة. إضافة إلى ذلك الوحدات الروسية كانت قد تقدمت في الجهة الشرقية لمدينة كوبيانسك. هنا نتحدث عن هذه المساحة الموجودة بين كوشريفكا وبودولي، هي طبعا موجودة إداريا ضمن بودولي. الجيش الروسي سيطر على هذا الحي هنا باللون الزهري كما تشاهدون أمامكم. عمق التقدم للوحدات الروسية بلغ 330 مترا على امتداد 750 مترا. كما تشاهدون في هذه المنطقة أيضا يوجد بعض الأحراش في هذا الاتجاه، إضافة إلى منطقة الغابات المحيطة هنا. على طول هذه المناطق يتحرك الجيش الروسي، يحاولون أن يكون هناك عمليات التقاء القوات. وهنا توجد منطقة سكنية يعني يحاول الجيش الروسي السيطرة عليها، ذلك يساعد في العمليات، ولكن يتم أحيانا التحرك عبر الغابات، وذلك للقيام بسهولة بالتقدم نحو الأمام. العمليات في هذه المنطقة مستمرة بالتوازي مع ما استطاع الجيش الروسي تحقيقه مكاسب في صباح اليوم في هذه المنطقة في كوبيانسك ريزلوفي. كما تشاهدون بدأت معركتها والجيش الروسي يتحرك على طول السكة الحديدية هنا، ويتحرك على طول المنطقة السكنية المحاذية لها. نحن اليوم أمام موجة عمليات كبيرة بالنسبة للطرفين في هذا الاتجاه. الأوكران يحاولون الدفاع والروس يواصلون هجماتهم. أما فيما يتعلق بالعمليات باتجاهات أخرى فالمعركة لا تزال قائمة بقوة باتجاه رودينسكي. هناك معركة كبيرة باتجاه رودينسكي، الأوكران يحاولون قدر الإمكان الضغط في هذه المنطقة. في الأيام السابقة تحديدا في 6 من يونيو القوات الأوكرانية قد سيطرت على هذه المنطقة، واليوم الجيش الروسي يعني قلت لكم ينطلقون من هذه المنطقة الموجودة هنا، واليوم الجيش الروسي يكثف ضرباته بهذا الاتجاه. لا نرى يعني أو لا نعلم إن كان سيكون هناك أي هجمات روسية مضادة في المنطقة هنا، ولكن قد يكون تمهيد، قد يكون محاولة لمنع هذه الهجمات. على كل حال المعركة مستمرة في هاتين الجبهتين بليتسكي ورودينسكي. فيما يتعلق بالجبهة باتجاه توريتسكي والمنطقة المحيطة تزال مستمرة، وأيضا نفس الأمر بالنسبة لجبهات دانيبرو وزابوروجي دون أي تغييرات في خريطة السيطرة. أحبائي هذا كان كل شيء حتى ساعات المساء، أي جديد سأوافقكم به لاحقا. شكرا على وقتكم الثمين، وإلى اللقاء بفيديو آخر.